اخوان السلام عليكم. دونك وصلنا ليكزارسيس الثاني، ماشين سينكروم تريفازي في لا جينيراتريس ولا الالترناتور. الو شي يقول لنا التمرين، نقراو التمرين مزيان. اقرا التمرين بتمعن، هذا خرج. سمعتها اخاي؟ قرا التمرين بشويه. حط انا شنو درت هنايا؟ ملي حطيت لكم التمرين قريتو قلبت عليه، حطيت عليه هادوما واحد تيري. علاش؟ هادوما غادي نستعملهم، هادوك هما اللي غادي نستعمل باش نخرج التمرين. الو شي يقول لي اكزرسيس ان التيرناتور تريفازي ان طونسيون اونتر فاز. طونسيون اونتر فاز يعني ما بين فاز وفاز 400 فولت. إليميتي إن كورون 10 أمبير. لا طونسيون 400 فولت أونتر فاز، كورون 10 أمبير افيك إن فاكتور دو بويسونس. فاكتور دو بويسونس هو الكوسفي. فاكتور دو بويسونس 0.80. 0.80 هذا الفاكتور دو بويسونس. اش قال لك؟ قال لك ديتيرميني لي بويسونس. اشنو البويسونس؟ البويسونس اكتيف والبويسونس رياكتيف والبويسونس ابارونس. هادشي هو اللي قال لي في التمرين. كالكيلي البويسونس اكتيف والبويسونس رياكتيف والبويسونس ابارونس. غنشرحو هاد لي بويسونس. البويسونس اكتيف هي البويسونس النشطه، البويسونس رياكتيف هي البويسونس المحرضه من طرف لي بوبين ديال الالترناتور، والبويسونس ابارونت هي النتيجه اللي غتحصل لينا في الاخر، هي البويسونس ابارونت. الو ركز معايا مزيان وافتح معايا ودنيك وغنخرجوا التمرين بسلاسه بطريقه بسيطه سهله. اول حاجه البويسونس اكتيف. بويسونس اكتيف شنو كتساوي؟ سيستيم تريفازي تتساوي اي لا طونسيون فوا الكورون فوا الكوسفي راسين طرو. هاديك راسين طرو ديالاش؟ هي ديال السيستيم تريفازي. هادي ديال السيستيم تريفازي. حطيت العلاقه حطيتها. العلاقه راني عارفه اشنو خاصني نحط. المعطيات اللي عندي، المعطيات فين هما؟ كلشي عندي. شنو نخرج البويسونس اكتيف. ندير تطبيق العددي. شحال؟ 400 فولت اونتر فاز. اونتر فاز غنخدم بيا على هاد الشكل. فوا الكورون 10 امبير فوا الكوسفي 0.80 فوا الراسين طروا. هادي هي البويسونس اكتيف. شحال عطاتني؟ عطاتني 5.54 كيلو وات. كيلو وات الوحدة ديالها هي الوات. على هاد الشكل حنا خرجنا البويسونس اكتيف. ندوزو للبويسونس رياكتيف. بي البويسونس رياكتيف اشنو كتساوي؟ البويسونس رياكتيف نقدروا نخرجوها بجوج العلاقات. العلاقه الاولى هي البويسونس اكتيف بي طونجونت في. بويسونس اكتيف فوا طونجونت. بويسونس اكتيف عندنا، طونجونت ما عندناش، ولكن عندنا الكوس. هاد الكوس غنحولوه لطونجونت. كيفاش كنديروا ليه؟ كنشدو كنديروا الكوس. غنوريها لكم كالكاتريس كالكيل. كنديرو كوس. هيا كليكيت على الكوس ديال 0.8. ندير تساوي على هاد الشكل وندير شيفت ونبرك على الطونجونت. كوس ديال 0.8 تساوي نبرك على الطونجونت تساوي. معرفتش واش كتبان لكم ولا لا. ها هي الكوس
ديال 0.8 أولا 80 على هاد الشكل تساوي، ندير طونجونت وندير تساوي 0.8 تساوي، ونبرك على الطونجونت وندير تساوي، راح تعطيني 0.75. يعني شنو كندير؟ أول حاجة تنبرك على شيفت الكوس موان زد ديال 0.80 تساوي، هي على هاد الشكل، كليكي على الطونجونت وندير تساوي، غتعطيني هي 0.75، عطاتني 0.75. يعني شنو كندير؟ باش تفهموا هاد الطونجونت كيفاش كنحولو للكوس، كندير الكوس كيفاش كنحولو للطونجونت، تندير الكوس موان زا، كوس في موان زا، تندير تساوي، تندير كوس موان زا ندير 0.80، كندير تساوي، كتعطيني واحد الرقم، هذاك الرقم اللي عطاني بحال 0.36 غنحولو للطونجونت، غنكليكي على الطونجونت، ماشي الطونجونت موان زا، غير الطونجونت، وغادي تعطيني هي 0.75. على هاد الشكل غتعطي لك، اما غتخدم على الطريقه غتحول الكوس تحولو للطونجونت، اولا الطريقه الثانيه اللي هي غتشد غدير اي فوا سينيس في سينيس فوا راسين طرو، هاد الكوس تاعو غنحولو للسين، الكوسينيس غنحولو للسينيس، الكوس نحولو للسين، حتى هي على هاد الشكل سين موان زا ديال 0.8 اولا 80، غنحولو الكوس ديال الكوس موان زا ديال 0.80 نحولو للسينيس، غتعطيني 0.6 تقريبا اللي غتعطيني. يعني عندي جوج طرق، اما بي طونجونت في ولا اي فوا اي سينيس في راسين طرو، عندي جوج الحلول اللي نقدر نخدم بها. الوغ نخدمو حنايا بالطريقه الاولى، بويسونس اكتي رياكتيف اش كتساوي بي طونجونت في بي شحال عطاتني هي 5.54 فوا 0.75. غنشوفو شحال تعطينا، غتعطينا، كنت مخرجو وعقبت دابا كنعاودو معاكم، غتعطينا 4000 يعني 4.15 كيلو فار ديال فولت امبير رياكتيف. كيلو فار الوحده هي الفار ديال فولت امبير رياكتيف، هذه ها بالكيلو، لحقاش حسبت هذه بالكيلو، خليتها بالكيلو ما بغيتش نحولها ديريكتومون، خرجتها بالكيلو. يعني شحال خرجات ليا؟ خرجات ليا 4.15 كيلو فولت امبير رياكتيف. بقات ليا البويسونس ابسوربي، بويسونس ابسوربي هي عندي جوج الحلول، الحل الاولاني بويسونس ابسوربي اس توتال شنو كتساوي؟ اما اي فوا اي راسين 3 ولا راسين ديال اش؟ ديال بويسونس اكتيف او كاري بليس البويسونس رياكتيف او كاري، بجوج غتحصل على نفس النتيجه، بجوجهم غتحصل على نفس النتيجه اللي بغيتي يحطها، بجوج غتحصل على نفس النتيجه. الوغ نديرو الاولى 400 فوا 10 راسين 3، ونديرو الثاني وغادي نشوفوهم شحال يخرجوا بجوجات. هنايا بي بويسونس الاولى شحال؟ 5.54 او كاري بليس 4.15 او كاري، وغادي نشوفوهم شحال يخرجوا بجوجات. قلنا الاولى 400 فوا 10 فوا
راسين طروا. هي 6.92 فولت أمبير رياكتيف. لا، الكيلو فار، ماشي بحال هنايا الكيلو فولت أمبير رياكتيف. الكيلو الفولت أمبير، فولت كيلو، فولت أمبير، كيلو فار، ماشي بحال كيلو فار. هنايا البويسونس رياكتيف كيلو فار، فولت أمبير رياكتيف. أما بالنسبة للبويسونس أبسوربي بالفولت أمبير، فولت فولت أمبير. هذه بالفولت أمبير رياكتيف، هذه بالفولت أمبير كيلو فار، وهذه بالكيلو فار، وهذه بالكيلو وات. الو نشوفو الثانية شحال تعطينا تاهي. نشوفو الثانية شحال تعطينا. الراسين ديال 5.54 أو كاري بليس 4.15 أو كاري. شحال عطاتنا؟ 6.92. نفس النتيجة، 6.92 كيلو فولت أمبير. دونك كيفاش كنخرجو لي بويسونس؟ بويسونس ابسوربي شنو كتساوي؟ لا طونسيون اللي خدامين فيه ديال الريزو فوا الكورون فوا الكوسفي راسين طروا. البويسونس رياكتيف عندها جوج حلول، اما البويسونس اكتيف طونجون في اللي كنشدو هاد الكوس موان زير كنحولوه تندير كوس موان زير ديال 0.8. عطاتني واحد العدد كنبرك على طونجونت كيتحول ليا طونجونت ديال 0.75. الو ولا كنشد لا طونسيون في الكورو وهذاك الكوس كنحولو للسينيس، راسين طروا الكوس موان زير كنحولو للسينيس. الخارج اللي عطاني الو البويسونس ابارونت هي الاس توتال، الاس توتال اما كندير ليه الاس ا ولا تندير ليه الاس تي. اس توتال بمعنى اس توتال هي عندها جوج ديال العلاقات، اما لا طونسيون في الكورون في راسين 3 ولا البويسونس ابسوربي البويسونس اكتيف او كاري بليس البويسونس رياكتيف او كاري. غيعطونا في الاخر نفس النتيجه. النتيجه اللي حصلنا عليها النهائيه ها هي راه نفس النتيجه، ميم ريزلطا اللي حصلنا عليها في الاخر. الو هذا هو ليكزارسيس الثاني اللي كان عندنا ان شاء الله. عرفنا فيه لي بويسونس كل وحده كيفاش كنخرجوها. دونك سالات الحصه ديالنا، ان شاء الله نتلاقاو في التمرين اكزارسيس اخر اللي يكون تا هو شويه طالع في النيفو ان شاء الله. والى هنا تنتهي الحصه، بالتوفيق للجميع ان شاء الله.